بالعالم كله بيشوف هي الأنوثة وبيضل براسه عقل. جوزك واحد مجنون. رامز، ما إلك بجوزي أبداً. سيرة جوزي ما بتجيبها على لسانك، نحن متفاهمين. متفاهمين وحياة عيونك متفاهمين. خلص توبة ما عاد تجيب سيرته. خلص روقي لا تزعلي روحي. طيب جيب لي شو روحي؟ جيب لي جزداني. ايه براسي. هاي جزدان عمري. مساك. شو هذا حبيبي؟ هذا مفتاح البيت اللي استأجرته لحتى نلتقي سوا. ما بدي عايدة تعرف بشي. هذا إذا ما كانت بتعرف. وحياة عيونك عندي ما بتعرف. أكيد. وحياة عيونك عم قلك. خذ هي. شو هي حبيبي؟ هي بطاقتي، بس أنا رح أعبي لك إياها كل فترة. لك دخيل جمالك وسمارك وحلاوتك. اشتقت لك كثير أنا. حاضر أستاذ حاتم، رح أجيب صيغة العقد وأجي لعندك على المكتب فورا. ماشي. أنا لازم أروح على الشغل. بدك شي؟ لا سلامتك، أنا رح كفي قهوتي واطلع على البيت، حاسس حالي تعبان. Okay. حل عنا بقى، من طول عمرك عينك صفرة، عامل عملتك وعم تتصل بكل وقاحة. حاجتك حاتم حاجتك، بلشت تقلب علينا وبلشت تقصص جناحات دلال. بكرة بتصلي.